إذا تعرف شكون عنده الشخير لازم يثبت زعما صحته بخيرة. الشخير ينجم يكون حاجة عادية، لكن ثم أعراض أخرى ليلية ونهارية تخلي الشخير يولي مشكلة صحية. في الليل بخلاف الشخير ليلة كاملة يتقلب في السرير، قداش من مرة يقوم يتخنق ضايق عليه في النفس، مرعوب ودقة قلبه قريب تسمعها بالحس، مرة يتذكر ومرة لا، لكن اللي بحذاه يحكي هالك بالباء والتاء. الصباح راسه مكوفخ كيد ولا رقد ولا نام، تعب يتكابى وعليه كثر الملام، علفته يهز النوم لا يهمه الأزمان والأمكان، مش قالوا ناس بكري النوم علينا سلطانه. العيش عليه صعبت والشريك ما عاد مرتاح، ساعات عركة وصياح وساعات قريب يمد عليه السلاح. في الحالة هذه تجاوزنا أقلق صوت الشخير ولينا نحكيو على مرض إذا ما يداواش خطير. إليكم التفسير. مريضنا في النهار فيق يتنفس لاباس، في الليل كيف يرقد يبدأ المشكل من الأساس، مجرى الهواء يتسد شوية ويولي ضيق وصغير. هيك علاش يا جماعة تسمعوا صوت الشخير، من حين لحين يتسد المجرى كله ويمنع دخول الهواء، الأكسجين ما عادش يوصل للمخ، وهذا هو سبب الداء. المخ يقيم المريض مرعوب باش يصلح النفس، التنسيون تطلع ودقاقة في القلب تتحس، من فجعة لفجعة النوم الدقدق وما عاد يروي، يصبح المريض تعب وعلى شيء ما هو قوي، لا تركيز ولا ذاكرة، المخ كسكاس، في أي لحظة ياخذ النعاس قريب نحطوا عليه عساس. حياته صعبت ومعاناته ما تتقاس، لا يرقد كالناس ولا يحيا كالناس. ردوا بالكم مش هذا حد الباس، للمرض هذا أكثر من انعكاس، على طول القلب يتعب وتعديل الدم يصعب، خطر الجلطات يزيد ونسب الاكتئاب تعلى أكيد. النوم الباهي هو اللي عدلنا الميزان وفيه تكمن صحة الإنسان. الشخير مع انقطاع نفس في الليل مرض ياسر موجود، ويمكن من كل عائلة خرجوا عليها شهود. أسبابه مختلفة لكن العلاج اليوم ولا متاح. انشر الفيديو، خلي كل متقلق يفهم مرضه ويرتاح، يحكي عليه لطبيبه راهو عمر في المعاناة راح، خلي المعلومة تنتشر وتفوح والمريض يتداوى وترجع لحياته الروح.